السلام عليكم خوتي. يوم الاثنين 21 22 فبراير 2021 من منطقة متيجة. نوري لكم الحراك تاع الصح خوتي، الحراك تاع الرجالة. الحمد لله نضت صباح طلعت نهاري جبت فيها 300,000. هذه 300,000 تقريبا يوميا نصيب منها يروح للأطفال وللمرأة، يعني الحاجيات اليومية، و200,000 تتخبى للبنيان. راني ندير التاويل لولادي إن شاء الله. وما ناش نحوسو حتى إعانة من عند حتى واحد، حتى من الدولة. تاكلين على ربي يا فتح يا رزاق، نخدمو على شرنا. بعد الانتهاء من العمل خوتي كما راكم تشوفوا، نهار كل 3 ايام من ذاك نهار بنهار نجو نديرو فيها رياضة. هذا هو التحرك تاعنا، هذا هو الحراك تاعنا، هذا هو الحراك تاعنا حنا، حراك تاع الرجالة. وما يا اللي راكو توعوعوا واللي راهم يطبعوا فيكم، على بالي نصكم ما تخدموا ما تندموا. كما قالوا نص الصباح تلقى تحت المخدة اختك تجيب لك 200 تحطها لك تحت الفراش باش تصرف بها، باش تشري بها الكاشيات والزطلة وما شاها وما طاب. انا عرفوكم بالواحد، نعرفوكم بالواحد. بالمناسبة خوتي هذه مدينة بوفاريك ما فيها ni تحرك ni حراكوكو، الناس كاع راهي خدامة، ناضت عادي باش واحد ما يجي يكذب عليكم. خاطر سمعت هذو السفهاء راهم يقولوا المدن والقرى ومانيش عارف كاع راهي ناضه في الجزائر. ما ديروش عليهم الكذابين هذو خاوتي، يا والله العظيم غير كمشات تاع الشواذ وتاع الماكيست والحزب المنحل السابق الفيس اللي كانوا يذبحوا خاوتنا. راني نحلف والعظم، وكاين فئة قليلة مساكن ما على بالهمش يطبعوا، ربي يردهم للطريق. من الأغلبية والله الأغلبية من الشواذ و les makistes وأصحاب الفيس المنحل لعنة الله عليهم، من أمثال علي بالحاج وربعته اللي طبعوا الناس ماتوا. خاوتي عشنا المرحلة ذي تاع التسعينات مليح، عشناها مليح مليح، وشفنا بعينينا واحد ما يجيك الا خلنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خاوتي.